شحال شريتها. عييت. الزول حبايبي وحبيباتي، معكم حبيبتكم ديها اللي تحبكم قد الدنيا. الموضوع تاع اليوم هو مشترياتي. اليوم راح ندير لكم مشترياتي، راح نوري لكم كاع المشتريات، مكياج، نوري لكم قش، نوري لكم ريحه، نوري لكم لباس، سراويل، كلشي كاع الصوالح اللي راهم هنايا، سيكا، راح نوري لكم كلش. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا لي like، والا كنتي معنا جديدة وحبيتي الفيديو بزاف ما تنساش ديري abonner، ديري اشتراك في القناة تاعي باش يوصلك كاع les vidéos اللي نديرهم. نقول لكم نحبكم وتهلاو في روحكم. بعد كي نحلها نلقاه et voilà حاجة شابه vraiment، packaging تاعها شابه، وراهي voilà كسبه تاعها راهي من هنا. اكثر حاجة عجبتني فيه هي la couleur، واو la couleur تاعها هذا حبيته بزاف بزاف بزاف. voilà هذا هو la couleur تاعه، قارع نوريه لكم. voilà شوفوا la couleur تاعك شابه. la couleur تاعه vraiment روعه وعجبتني، و c'est pour ça شريته. je pense تاعه 45000 ولا حاجة كيما هكا، ماشي تاش غالي بزاف. هذا ال numéro تاعه 18، voilà numéro 18. numéro 18 voilà هذا هو. قرا نحلها لكم، راه جديد والو مازال ما بس عليه. هادو نحل فيه. voilà تحلية كيما هكا، تكون الاخر تجبديهم، بعد كيما تقعي هذا ال packaging تاعها جاية vraiment simple بصح شابه. voilà انا نبغي صوالح هكا اللي يكونوا رايحين لل noir. Golden Rose Vision lipstick vitamine E، دايري فيه vitamine E. كي تحلية la couleur تاعها هي la voilà، وعجبني بزاف بزاف، surtout كي درته عليا جاني top، جاني حاجة روعه. voilà كي داير غادي نديره جاي ها voilà. vraiment حاجة مليحة وعجبني. 120 شوية غالي بصح هذاك هو ال prix. هادو عجبوني بزاف بزاف بزاف، راني déjà دايرة منه وراني زايدة فوقه argent، parce que كانوا عندي هادو Golden Rose، راني كانوا عندي هادو بصح هادو ماهمش mat، هادو shimmer، كنتو تشوفوا راهم يبريو كلشي. alors درت زدت فوقه هذا راكم تشوفوا فيه ما هو هذا. voilà هادو كانوا عندي، و Golden Rose هاد la marque تعجبني يعني. alors رحت زدت منها الاولى، الاولى شا درت، الاولى شريت هاد la couleur من وهران. alors هاد la couleur من وهران شريتها 35000، c'est bon شريتها 35000. ورحت للغليزان باش نشوفوا كلشي، تلاقيتها 25000. هادو راني عندي شحال ملي شريتهم، ما شريتهمش هاد المرة، عندي واحد الشهرين ولا 3 شهور كيما هكا، mais كنت حابة ندير لكم نحكي لكم عليهم وما حكيت لكمش عليهم لاني ما لقيتش الفرصة. وحاجه واحدة اخرى كاين بزاف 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 البنات شافوني دايرينهم، شافوني دارتهم وحبوهم، و vraiment انا راهي نبغيهم. هادو شريتهم انا je pense 20000 وحده، oui شريتهم 20000 وحده، وفي غليزان يديروا 12000. شفتوا انا في وهران شريتها 20000 وفي غليزان يديروا 12000 13000 كيما هكا. voilà ها هما. راح درك ندير لكم swatch ونبدا لكم بهذا. voilà la couleur تاعها كي داير، واو. دركا راح نجرب لكم هذا. الا كنتي تبغي les couleurs foncées في لبستك هادو راح يجوك top. وبقى لنا هذا التالي راح نجربوه. Voilà packaging كي جاية شوية مايل من هنايا، جاية شباب. هذا رايح الشوكولا، بالي راح الشوكولا، ما باليش كي نديرها في يديا كي غادي يولي. قلت لكم حاجة vraiment واحدة اخرى. واو هذا هو هذا. حاجة واحدة اخرى اللي شريتها هي palette fashion. فيها مراية كبيرة voilà. وهذه Ever Beauty تاني، vraiment Ever Beauty راهم زايرين رواحهم. Voilà هذه هي Ever Beauty fashion. روحي حبيبتي، المهم انتي راهي جبت لي قهوة. راه ما وصلك سلام. ودركا راح المهم تي عطاتني قهوة بالحليب، جابتها لي لدارك، عارفين الامهات الحنانه تاعهم. دركا خلونا نرجعوا la palette Ever Fashion Ever Beauty. Ever Beauty هذه راهي شائعة بصح شهوله صراحة PRC ما كنتش كاع دايتها فيا، mais هذوك lipstick هادو راهم مصنوعين في دبي وراهم جايين من دبي. Alors انا حبيت نشريهم ونشاركهم معكم ونشوفهم. هاد la palette vraiment ما ندمتش فيها، تشوفوا vraiment ما ندمتش فيها. حاجة لولا شي واحد 120 ولا شي حاجة كيما هكا، مانيش عاقلة غاية، ما رانيش sûre تانيك. Les couleurs اللي فيها les معناها فيها 24 couleur. فيها pinceau داير كيما هكا، pinceau داير كيما هكا. هما جاب لي بانت لي plutôt بلي راهم يقلدوا في Naked Urban Decay، في Naked. Voilà هذه je pense راهي تقليد تاع Naked، parce que la packaging كيما Naked كيف شايفين، la couleur تاع Naked دايرة كيما هكا، pinceau تاعني كيما Naked، sauf que Ever Beauty ورخيص على Naked بزاف bien sûr. Alors خلونا نشوفوا pigmentation تاعهم. Alors خلونا نشوفوا pigmentation تاعهم. راح نبدا ب la couleur foncée ونروح la couleur claire. Voilà راح نبدا بهذه. راح نديرها اللي كون راني دايرة lipstick راح نديرها تحتها. Voilà كيخرج la couleur noire، ماشي noir plutôt، هذا ماشي noir بزاف. Voilà راح نزيد ندير la couleur هادي، قالوا نشوفوا ندير هاد la couleur هادي وهادي. هادي وهادي يعجبوني بزاف، هادي وهادي. انا غادي ندير لكم وراي صبعي تلفولي، غادي ندير لكم هادي. كثرت. واو voilà كي جا داير وكان يبري حتى كي حمقت عليه غاية بعد داك راح brillant تاعه. Voilà وراح ندير لكم هذا marron chocolat. هذه déjà راكم شفتوني بلي استعملتها من قبل. Voilà ومن بعد كي نحلها نلقى هكا. سمارت je pense كاع عندنا وكاع نقدروا نشروها، ماهيش حاجة غالية، مانيش مضطرة باش نديرها، ما عنديش بلاصة وين نديرها. شوفوا كراني. Voilà غادي نديرها هنايا. هذه الحاجة اللي مليحة فيها، هذه كي ديريها par كي تكوني ديري فيها كيما هكا، ندير هكا هو ماني نشم والو، ما عجبتني ça y est non. انا تاني هالوك درتها مانيش نشم، قلت له قال لي هذه الريحة تاعها تخدم بعدا كينا بان، قلت له شوف انا غادي ندير وندور، الا خدمت راني نرجع لك نشريها. و c'est vrai كي درت كيما هكا بديت نشم ريحه شابه، وانا يا problème تاعي درت كاع الروايح اللي كانوا عندها حطيتهم فيها كيما هكا، وقعدت ندور وقعدت نشوف est-ce que والروايح vraiment حاجة شابه، يدير 20000 و vraiment حاجة top وعجبتني بزاف وعجبتها هي، ونقولها ميرسي حبيبتي على اللي نصحتيني بها parce que حاجة vraiment شابه. La marque تاعها هو Kiss Beauty Baked Blush. Voilà، دركا كملنا مع المكياج والروايح، خلونا ندخلوا للقش. بهذا ال sac اللي شريته، voilà حاجة simple vraiment وكلشي. عجبتني السلسلة تاعه، voilà عادية يعني ماشي حاجة. Voilà جاي داير كيما هكا، voilà داخل كي داير. Alors شريت هذا وخلاه لي 100,000. هكا راح ننتقلوا للاحذيه، وشريت هذا الحذاء اللي راه هنايا مازال ال packaging تاعه اللي هو داير كيما هكا، وهذا باينة بلي للشتا والخريف. Voilà شوفوا كي داير، خرجه هكا. Voilà من هنايا هذه دير 280. Voilà ال prix تاعه مازال هنايا قاعد. شوفوا كي باهي و vraiment عجبني parce que انا نحب ال ballerines، mais جاي فيه talon compensé صغير شوية ماشي كبير بزاف. Voilà باش ما يعيكش parce que كنت شري talon كبير ولا يعيك بزاف، فدرت فيه talon compensé يعني عجبني بزاف. دركا راح ننتقل للقش. Voilà شريت هاد السروال، شريته من غليزان. Voilà قداه المهم شريته من غليزان. Voilà شوفوا كي شباب. الجيب تاعه كي داير 150 ياك، شريته 150 باع. هذا شريته 150 في غليزان. كون نجو لهنايا في وهران تلقايه دير 200 ولا 300 ولا اكثر. 150 هذا ما تجيبيش كيما هكا السروال ب 150. C'est pour ça قلت لكم انا حبيت نروح غليزان باش نشوف différence هكا في les prix. حاجة واحدة اخرى، la robe اللي شريتها، شريت هاد la robe وجاتني vraiment حاجة شابه كي لبستها. شوفوا الكتان تاعها كي داير بيتو، هي دونتيل. جاية دايرة كيما هكا. شاشينا هادي شو كي شابه يعني، واليدين تاعها هماله يعني حاجة vraiment شابه. كي لبستها جاتني top، جاتني حاجة vraiment روعه. شريتها 200 و 380، وهذه vraiment فهره ما تديهاش في 380، الا بغات راه داير لك ال solde وما يعطيهالكش 380. Voilà هذه هي الحزامه تاعها، وكي لبستها جاتني على حسب la taille تاعي، وجاتني حاجة vraiment شابه au top. قالت لي الشانقله ما وريتها لكمش. شريت شانقله voilà شابه كلشي مليحة، surtout البحر راه جاي الوقت على الصيف والوقت على البحر. Alors هادو هما الصوالح تاعي اللي شريتهم، نتمنى يعجبوكم. راني وريت لكم يعني كاع الصوالح اللي شريتهم هادو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا لي like، والا كنتي معنا جديدة وحبيتي الفيديو بزاف ما تنساش ديري abonner، ديري اشتراك في القناة تاعي باش يوصلك كاع les vidéos اللي نديرهم. نقول لكم نحبكم وتهلاو في روحكم.